بسم الله. اليوم عندنا pack خاطر زيد شنو في هذا ال pack؟ فيه تليجه من النوع الرفيع لتحت كريب، اكد على الكريب ماشي ساده. وعندنا ماسي ديال الجوهرة ديال بندا عريضه، هذا دهاز pack هذا. وعندنا مليفه بخدمة المعلم، شي حاجة top. ولكن هادشي ماشي هو المشكل، المشكل هو الثمن اللي درنا هاد ال pack. كاين 10 ديال الباكات 550 درهم. تكشيطه، كنقول لك تكشيطه بجلابه بال doublure ديالها بالكريب ماشي ساتان، الجوهرة في هاد البندا عريضة بحال هكا، والجليليبه مطروزه في اليدين وفي الكمينات ب 550 درهم. ركز لي انا السي عبد القادر، هذا رقم واحد زكريا، هذا رقم واحد. غادي ندوزو لرقم جوج. اللهم بارك. شوف شوف شنو فيه. فيه تكشيطه في الخضيه، وفيه جلابه في هاد ال bleu jean، وفيه جوهره بندا عريضة. هذا رقم جوج. تاكدوا عقلوا، علاش بزاف الناس اي pack بغيتي سكريني. غادي ندوزو لواحد الترابي هو رويقي زوين. هذا ديما كنقول لك الكريب، الجلابه حتى هي درنا ترابي exprès، ودرنا القفطان مسكي. هذا pack 550 درهم. غادي ندوزو لواحد اللوين اخر عاوتاني ان شاء الله باذن الله، واحد ال vert وبارز. شوف هاد اللوين هذا كيدير، شوف التكشيطه راه حنا تجاوزنا satin، satin راه ما كاينش. ها الجلابه ديالو، القفطان نعم سيدي في المسكي تا هو زوين، راقية وزوينه. شوف هاد الزواقه هادي ماشي هي هادي. اكدوا لي على الباكات اللي باش ال pack سكريني يمشي هكا marié ما تفهمنا. هذا غادي نديرو نعم سيدي واحد ال pack اللي هو رويقي. هذا ال top ديال الباكات. شوف كيدير، شوف التكشيطه فيه كيدير، شتيها اللي جا من النوع الرفيع. جلابه مليفه مخيرة مطروزه، شتيها جلابه راقية، كنزيدوها الجوهرة ديالها. باقي مازال ما شبعش منكم ال clients ديالي. انا زدنا هاد اللون، هاد ال saumon هذا شتي كيدير، وغادي ندير له جلابه حتى هي كديكرادي ال saumon ديالو، وغادي نديرو له سيدي القفطان في الموف. وركزوا على هاد ال pack، الجليليبه والقفطان، اربعة البياسات عباد الله ب 550 درهم، والتوصيل ب 40 درهم. pack هذا شتيه، هذا دهاز فيه جلابه وقفطان وتكشيطه ب 550 درهم. مازال ما ساليش. واحد القصبي، شو كيجي هذا القصبي هذا كيجي الجلابه ديالو تاهي رويقيه والقفطان ديالو. اي pack بغيتو سكرينيو هكا نعطي لك كشتي. كاين واحد ال saumon، اللهم بارك على هذا ال pack هذا رويقي. شوف لي الجلابه كي دايرة، اللهم بارك. شوف المكاسي العروسة، الله يكمل على الجميع، والقفيتين ديالها. اي pack بغيتو سكريني، يعني اللوينات راه راقي. هذا pack شتيه فيه تكشيطه وجلابه وقفطان. باقي ما ساليش معاكم، الله يكبر بكم. كاين واحد ال turquoise، شوفوا لي هذا ال pack الاخر كيدير تا هو، فيه تكشيطه في turquoise من نوع رفيع، فيه جلابه مليفه وفيه جوهره اللي هي بندا عريضة. باقي ما ساليتش، الله يرحم الوالدين. انا باقي لي واحد ال saumon. اجا خا عبد القادر، هذا ال saumon غادي نسرحوها التكشيطه باش تبان. هاد التكشيطه شفتو التكشيطه كي دايرة، وكنقول لكم من التحت راه الكريب ماشي ساتان. هذا pack شتي، هذا pack ربيقي. شتي كدير، كدير ال pack ديالك هكا، كدير جلابه وتكشيطه وقفطان. هادو الله يهنيهم. غادي نعاودو نوريهم السي عبد القادر الباكات من الاول هنا، باش اي pack بغيتي تسكرينيه بوحدو. هنا هذا تا هو pack 550 درهم. ايه السي عبد القادر عندك غلطوا في شي pack ونسخو ديال مع ال client الحشومه. هذا pack انا السي عبد القادر شتيه باش كلشي يمشي مضبوط. هذا القصبي، شوفوا لي الفخامة ديال التوب كيدير، شي حاجة رويقيه في التوب، شي حاجة راقية. top top، جلابه تكشيطه deux pièces وجلابه والقفطان ديالو. الرجع ديال السي عبد القادر لواحد اللوينه اخرى عاوتاني. هادشي اخر كيدوخ هادشي، اللهم بارك. انا اللهم بارك في هاد الباكات ديال اليوم، هاد الدهازات ديال اليوم راه هي اللي ما باش يلبسها. انا كنعاود تنجيكم في هاد ال pack الاخر، ها فيه تكشيطه بالقفطان ديالها والجلابه لها سيدي والقفيتين. باقي ما ساليش السي عبد القادر، كندوز الناس حاجة بحاجة باش علاش؟ باش يكون داكشي متقون. انا زيد السي عبد القادر، كاين اتساع. انا زيد انا هاد التكشيطه، الجلابه، القفطان 550 درهم. ما كنقولوش حنا 16000، 550 درهم. ارا ليا اللوزه عاوتاني. انا شوف التكشيطه بالقفطان ديالها، كنقول لكم الكريب، وكنعطيكم المليفه مطروزه، وكنعطيكم جوهره بندا عريضة 550 درهم، والتوصيل ب 40 درهم. باقي السي عبد القادر اصبر معايا الله يكبر بك. ها واحد اللوين اخر عاوتاني، كنجيب لكم غير ال top ديال هيليوانت العريسات. الناس تزوجوا الابيض وال blanc cassé وداكشي ولاو كيخلطوا في الودان. شوف لي هاد ال saumon هذا كيدير في هاد الجوهرة كيديرها، وكتاخذ الجليبه ديالك حتى هي نعم سيدي، وكتاخذ التكشيط يعني 550 درهم شوية الفوق، 550 درهم كتاخذ هاد ال pack بحال هكا. باقي نزيد كاستي عبد القادر الله يكبر بك. واحد اللوينه اللهم بارك على هاد اللوين تا هو فيها خزي الخزي وال bleu jean وال bleu وال vert، يعني التكشيطه نعم سيدي بقفيتين ديالها لتحت ديالها وجليليبه والقفطان 550 درهم مده ديال 10 ايام وغيتقطع هاد البرومو هذا. اللهم بارك، سير قطع الله يجيب السلام.